السلام عليكم. سنقوم في هذه الفقرة إن شاء الله بتقديم معادلات من نوع طونجنت x تساوي a، ومتراجحات من نوع طونجنت x أكبر من أو أصغر من a، بحيث a عدد حقيقي. أولا شوفوا المعادلات. طونجنت x يساوي a. قبل ما نجاوب عن المعادلات من هذا النوع، غادي من خلال الدائرة المثلثية غادي نعرفوا شكون هو الطونجنت x. غادي نقوم بواحد التذكير بسرعة. طونجنت x من خلال الدائرة المثلثية، إذا كانت عندي هنا واحد النقطة M وفصولها المنحني هو x، الوغ الطونجنت ديال هاد x غادي نعرفو هو طول المستقيم، الرسم المستقيم OM، المستقيم OM، وهذا الملون بالأحمر هو مماس الدائرة. الرسم المستقيم العمود على المحور الأفاصيل يشكل لي مماس الدائرة. الوغ طونجنت ديال x هو هاد المسافة O، وهاد النقطة التقاطع ديال المماس مع المستقيم OM هو تعطيني الطونجنت ديال x. إذا شنو هو الطونجنت ديال x في هاد الحالة؟ هو هاد المسافة، الطول ديال هاد المسافة هو الطونجنت ديال هاد الأبسيس كورفولين x. أما مثلا نفترض عندي واحد الأفصول منحني M بريم، الأفصول المنحني ديالو x بريم. إذا بنفس الطريقة ترسمو الطول ديال المستقيم M بريم O، التقاطع ديال هذا المستقيم M بريم O مع المستقيم الأحمر موان لا ديستانس. نشوفو هنايا بأن هاد القيم غادي تكون سالبة، يعني طونجنت هاد الجزء غيكون سالب، حيت هاد المستقيم تابع للمعلم، هاد القيم في المعلم سالبة. إذا من الأصل الدائرة نحو الأسفل غادي تكون قيم سالبة، ومن الأصل نحو الأعلى غادي تكون قيم موجبة، وبالتالي الطونجنت ياخذ قيم موجبة وقيم سالبة. الطونجنت دائما هو ناقص هاد لا ديستانس، نسميو هاد النقطة مثلا E موان لا ديستانس EI. الوغ هنايا عرفنا دا هو الطونجنت، غادي ندوزو نجاوبو على المعادلات ديالنا. كيفاش غادي نشوفو المعادلات؟ ناخدو واحد المثال، ثم كيف العادة دائما نصيغو الشكل العام ديال الحلول ديال المعادلات. نحاولو نحدد الدائرة، نكملو الدائرة ديالنا. الوغ ناخدو واحد المثال، طونجنت x تساوي 1. المرجو إيجاد جميع الأفاصيل المنحنية التي تحقق الطونجنت ديالها تساوي 1. سيتادير هاد لا ديستونس من واحد الأفصول M ديال واحد الإكس، خصنا نلقاو مجموع الإكسات، بحيث هاد لا ديستونس E مع التقاطع المستقيم OM غيكون تيساوي 1. ألوغ نعرفو اون سي كو طونجنت B sur 4 إيكالا 1. نعرفو بأن في الزاوية B على 4 كوسينوس تتساوي السينوس، وبالتالي السينوس ديال B على 4 على كوسينوس ديال B على 4 تساوي جذر 2 على 2 مقسوم على جذر 2 على 2 تعطينا 1. إذا طونجنت ديال إكس ثم سو B على 4 هي هادي. ألوغ المستقيم هنا هي الزاوية ديال بوان. ألوغ الطونجنت ديال B على 4 هي لا ديستونس، هي لا ديستونس من التقاطع حتى الأصل. إذا كيف ما نعرفو إلا زدنا B في الدائرة المثلثية، ها B على 4 زائد B غادي نزيدو B، يعني نزيدو زاوية مستقيمية، عطينا الطول هو المستقيم. إلا بغينا نحسبو الطونجنت ديال B على 4 زائد B، دائما هو التقاطع ديال OM مع المماس غيعطينا نفس لا ديستونس، نفس المسافة، وبالتالي طونجنت ديال B على 4 يساوي الطونجنت ديال B على 4 زائد B. ولا زدنا واحد B
في هذا الاتجاه غادي نرجعوا للبلاصه ديالنا اللي هي بي على 4، يعني الطونجونت ديال بي على 4 زائد دو بي، حيت كانت بي وزدنا بي واحده اخرى تعطينا هي دو بي. الا زدنا واحد بي حتى لهنا غادي نرجعوا دائما الطونجونت هو نفسه، ونعاودو نزيدو بي الطونجونت هو نفسه. يعني بصفه عامه الطونجونت يساوي هو الطونجونت ديال بي سور 4 بلس بي. الوغ مجموعة الحلول ديال هاد المعادلة هي اس تساوي جميع الأفاصيل المنحنية التي تكتب على الشكل بي على 4 زائد بي، بحيث ينتمي إلى زد، وكعدد لي بي. شحال من بي اللي كان هنا بي وحده، غادي نجي لهنا غادي نلقى نفس الطونجونت، ونزيد بي وحده اخرى غادي نلقى نفس الطونجونت، ونزيد بي انسي دو سويت. بي ينتمي الى زد، ممكن الاتجاه المعاكس باش نحصل على بي سالبه. اذا الحلول العامه ديال هذه المعادله طونجونت اكس تساوي 1 هي جميع الافاصيل المنحنيه التي تكتب على شكل بي على 4 زائد بي، بحيث ينتمي الى زد. بنفس الطريقه كيف ما درنا في الفيديو اللي فات، الا طلب منك الحلول ديال طونجونت دو اكس تساوي 1 سور انترفال اي يساوي مثلا موان بي، يكون المجال مفتوح ولا اوفير على حساب. الوغ شنو خصني نعرف بعدا على فونكسيون طونجونت مثلا عندي بي سور 2 ici اي موان بي سور 2 ici. اذا طلبنا منك حسب لنا شنو هو الطونجونت ديال بي سور 2، يعني غادي ديرنا قلنا هو التقاطع ديال الماس مع او ام. هذه مثلا نسميوها هي النقطه اللي افصلها منحني هو بي على 2. التقاطع ديال او ام مع المماس غادي نلقاهم متوازيين، المماس مع هذا متوازيين، يعني عمرهم ما يتقاطعوا، وبالتالي الطونجونت ديال بي سور 2 نيكزيست، لا يوجد. او سي طونجونت ديال موان بي سور 2، يعني طونجونت هو لا ديستونس في هذا الاتجاه هو لا ديستونس اللي غادي تشكلها لي هنايا، ولكن في هذه الحاله هاد او ام مع المماس متوازيين، وبالتالي عمرهم يتقطعوا. اذا طونجونت في هذه الحاله نيكزيست. هادو معلومات نعرفوهم انسي دو سويت. بحال الا بغينا نرجعوا لنفس البلاصه هي بي سور 2 زائد دو بي، يعني حتى الطونجونت ديال بي سور 2 زائد دو بي لا يوجد. وحتى هنايا بالنسبه للطونجونت ديال موان بي سور 2 زائد دو بي هو اوسي غادي نحصل على الافصول المنحني غيكون هنايا، وبالتالي التوازي ديال هذا المماس مع هذا المستقيم او ام اذا ما يمكنش يتقطعوا، وبالتالي الطونجونت ديال موان بي سور 2 زائد دو بي نيكزيست. اذا هادو كامل المعلومات نعرفوهم. اذا من بعد ملي نلقى الحلول على واحد المجال، هاد الحلول خصهم يخالفوا لي بي سور 2 زائد دو بي ولا ناقص بي سور 2 زائد دو بي. نحاول نشوف كيفاش نديرو في نفس المجال. غادي نقوموا بداكشي نفسه اللي عرفنا بالنسبه للسينوس وكوسينوس. طونجونت ديال اكس تساوي 1 على المجال ناقص بي او بي سهله. يعني غادي نحاولوا نشوفوا الحلول، تنعرفوا الحلول بصفه عامه اللي هما بي على 4 زائد دو بي، بحيث من زد. شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا نأطروا اكس. اذا اذا كان هذا هو اكس تساوي بي على 4 زائد دو بي، هاد الحلول كاملين خصهم يكونوا تنتميو للمجال ناقص بي و بي، يعني غادي نحطو هنايا او تساوي عندنا المجال مغلق هنايا بي. اذا غادي نحاولوا نقلبوا على التأطير ديال ك كيف ما درنا في الفيديو تماما، على التأطير ديال ك، ونشوفوا شحال هو العدد النسبي اللي محصور ما بين العدد اللي غيخرج لي هنا والعدد اللي غيخرج لي هنا. اذا الا كملنا الحساب غادي نخرج لي بان ك تساوي صفر او ك تساوي ناقص 1. سهل باش نتاكدوا من هذا الحساب. الو شكون هما الحلول
لانترفال موان بي او بي. إذا غادي نعوضو فقط في التعبير العام ك مرة بناقص واحد ومرة الثانية بصفر، وغادي نلقى جوج ديال الحلول فقط في المجال ناقص بي او بي. إذا غادي نشوفو شكون هما هاد الحلول. الو سي ك إيكال زيرو. الو الحل الأول إكس اللي تتساوي بي على 4 زائد ك بي، نعوض ك بزيرو غادي تعطيني هي بي على 4 زائد زيرو هي بي على 4. ثم إذا كانت عندي سي ك إيكال موان زان، ألو إكس إيكال بي سور 4 موان بي، دونك إكس تساوي موان 3 بي سور 4. وبالتالي لي سولوسيون سور لانترفال موان بي او بي اس تساوي جوج ديال الحلول فقط اللي هي موان 3 بي سور 4 اي بي سور 4. اي مجال عطارك يمكن تتعامل بنفس الطريقه، غادي تحاول تاثر ك وتشوف شكون هي شحال ممكن شكون هما الاعداد النسبيه المحصوره ما بين هاد الاعداد اللي غيخرجوا لي في التاطير، ونشوف شحال يمكن لها تساوي ونعوض بهم في الشكل العام، وغادي نلقى عدد الحلول اللي كاينين في المجال. هذا الشيء فيما يخص هاد المعادله. غادي نحاول نشوفوا مثال اخر ولا نكتبوا الخاصيه هي الاولى، غادي نديروا مثال. اذا الخاصيه غادي نعمموا فيها هذا الشيء. اذا الخاصيه بروبريتي شنو بالضبط نكتبوا فيها؟ propriété et on considère l'équation نعتبر l'équation tangente x تساوي a بحيث a عدد ينتمي إلى R، soit S son ensemble de solutions. إذا كان S هو مجموعة الحلول خصنا نقلبو على H. Alors il existe un nombre ألفا. فين كاين ألفا؟ كاين في المجال ناقص بي على جوج بي على جوج. علاش اخترنا في المجال بي على جوج ناقص بي على جوج بي على جوج؟ يعني من موان بي سور دو سي بي على جوج هنايا غادي يكون هو اكزيست هاد الالفا الافصول الرئيسي ديال الطونجونت. علاش ما ناخدوش المجال بي؟ حيت هنا باختصار غادي نلقاو في المجال طونجونت ديال هنايا الى سقطنا دائما هاد الافصول منحني على مع التقاطع ديالو مع هاد المحور غادي نلقاو هي الزاويه الفا سور لانترفال موان بي سور 2 و بي سور 2 تيل كو بحيث طونجونت دو الفا إيكال الطونجونت دو إكس تساوي هذاك العدد اللي بغينا نقلبو على الحلول ديالو. إس بصفة عامة تساوي مجموعة الأعداد ألفا زائد ك بي، حيث ك ينتمي إلى زد. هو الفورم جينيرال ديال الحلول. إذا في المثال اللي عندنا هنايا كانت هاد الألفا هي بي على 4، وما يمكنش هاد الألفا اللي غادي نلقاو تساوي لنا بي على جوج أو لا ناقص بي على جوج، حيت الطونجونت في هاد الكا غير معرف. إذا إكزيست ألفا، كل مثال عنده ألفا ديالو، يكون هو ألفا هو الأفصول الرئيسي ديال هاديك باش نحصلو على الطونجونت ديالنا. غادي نحاولو نديرو واحد المثال. exemple résoudre dans R l'équation maintenant tangente de x ناقص racine de 3 égale à 0. يعني أوجد شكون التفاصيل اللي تيحققوا لي الطونجونت ديال x ناقص جذر racine de 3 égale à 0. c'est-à-dire هذا يعني المعادلة هي الطونجونت de x تساوي racine de 3.
اذا ان الطونجونت ديال اكس غاسين دو 3 اول حاجه نتاكد منها هو نلقى جميع الافاصيل المنحنيه اكس، ولكن واش خصها تحقق هاد اكس؟ تحقق لي الشرط اللي ممكن يكون ما يمكنش يكون، خصو يخالف بي على جوج زائد بي على جوج زائد كابي. علاش؟ لان كيف ما قلنا بي على جوج غير معرفه، وفي ناقص بي على جوج غير معرفه. اذا الصيغه العامه هاد الافاصيل اللي غادي نلقاو خصهم يخالفوا لنا هاد التعبير. هذه هي الاولى. ثم نقلبوا شكون هما في الاصل. اذا غادي نحاولوا نحيو باش نلقاو فين نكتبوا. يمكن نطبق القاعده مباشره، تقول بان مجموعه الحلول هي طونجونت دو اكس تساوي راسين دو 3. نعرفوا بان سي سو لو مون سي اذا كان وفقط شنو طونجونت دو اكس تساوي طونجونت ديال بي على 3، حيث طونجونت ديال بي على 3 هو سينوس كوسينوس ديال بي على 3 هو الطونجونت ديال بي سور 3 يساوي راسين دو 3 sur 2 sur 1 sur 2 تساوي هي راسين دو 3 sur 2 fois 2 sur 1 اللي تساوي لنا راسين دو 3. اذا هاد الالفا طونجونت دو الفا تساوي طونجونت دو اكس اللي تساوي ا. لقينا الفا في هذا المثال الثاني هو بي سور 3. اذا يمكننا نقولوا باختصار مجموعه الحلول هي الفا زائد كاب بي اللي هي بي سور 3 زائد كاب بي، بحيث ك تنتمي الى زد. يمكن نكتبوها مباشره كي نلقاو الفا باش نعرفوا مجموعه الحلول. اذا اس تساوي مجموعه اعداد الفا تساوي بي سور 3 زائد كاب بي، بحيث ك ينتمي الى زد. هنايا بنفس الطريقه الى طلب منك الحلول على شي مجال مثلا يمكن تكمل الحساب بوحدك. مجال مثلا موان بي دو بي لي سولوسيون سوغ هاد لانترفال، يعني بنفس الطريقه نحاولوا نأطرو اكس محصور ما بين موان بي و دو بي، ونحاولوا نلقاو ك ونعرفوا شكون هما مجموعه الحلول على هذا المجال. هذا الشيء فيما يخص المعادلات. غادي نمشيو بسرعه نشوفوا متراجحات شكون هما مجموعه الحلول من هذا النوع ديال طونجونت اكس. ناخذ نفس المثال نيت، في هذه المره ناخذ الطونجونت اكس تساوي اصغر من او تساوي 1. اذا طونجونت اكس اصغر من تساوي 1 نبدلو هنايا التعبير. اذا شكون هما مجموعه الحلول ديال المتراجحات طونجونت اكس اصغر من او تساوي 1؟ اول مرحله غادي نحاولوا نديروها، نمحيو هذا الشيء بعدا. والمرحله هي نشوفوا شكون فوقاش هذه تساوي 0، يعني المعادله طونجونت سي كو طونجونت ديال عفوا هنايا نمشي طونجونت دو اكس فوقاش تساوي 1. احنا بغينا الطونجونت ديال اكس انفيرور ايكال 1. اول حاجه تنعرفوا شكون هما الحلول ديال المعادله، عاد انا داك نصيغوا مجموعه الحلول. طونجونت ديال اكس تساوي 1، طونجونت دو اكس تساوي 1. شنو مجموعه الحلول لقينا اس تساوي جوج ديال الحلول سور لانترفال مثلا ناقص بي و بي. هادشي عطيك المجال، عطيك شي مجال اخر بنفس الطريقه غادي تتعامل معاه. لقينا هو ناقص 3 بي على 4 و بي على 4. اذا سوق هاد لانترفال مطلوب منا
الحلول ديال طونجونت دو إكس انفيرور أو إيكال أن. هاد الحلول يعتمدوا فقط على الدائرة المثلثية، يعني تلاحظوا الدائرة المثلثية ونصيغوا الحلول، ما كايناش شي قاعدة عامة باش نعطيو الحلول. إذا بي على 4 كاينة هنا، 3 ناقص 3 بي على 4 كيف ما مشينا هي بي على 4. عاودو نزيدوها بي على 4 زائد ولا ناقص بي، يعني غادي تجينا هنايا. شوف في هذا الاتجاه بي على 4 ناقص بي غادي نحصلو عليها هنا. اذا الطونجونت ديال هذا متساويين، يعطيني دائما هو هاد لا ديستونس اذا مجموعة الحلول تنشوف شكون هما الافاصيل المنحنية لرسم المستقيم. نحط ام هنا ولا في شي بلاصة نكمل المستقيم ويعطيني هاد لا ديستونس من الاوريجين حتى نقطة التقاطع ديالو مع المماس اصغر من 1، يعني من 1 نحو الاسفل، يعني من 1 جميع الاعداد كاينين هنايا، كاينين من 1 نحو الاسفل غيكونوا صغر من 1. اذا الافاصيل المنحنية اللي غادي نختار تنشوف الى شفنا تابعوا هنايا في الدائرة المثلثية الافاصيل اللي كاينة على هاد القوس من هنا حتى افاصيل ام بصفة عامة ناخدها على هاد القوس دائما غادي تعطينا او ام القطع ديالو مع المماس، وهاد لا ديستونس هادي سالبة، اذا هي دائما صغر من 1. الى اخترنا هاد القوس اصول منحني في هاد القوس هاد شي ابسيس كورفولين، دائما القطع ديالو مع هنا غيكون لا ديستونس، وهذه هي من هنا حتى هنا 1. اذا هاد لا ديستونس غادي تكون كبر من 1، سواء في هاد القوس اولا في هاد القوس غادي تعطينا كبر من 1. بقى لنا القوس الاخير خدينا هذا وهذا، عندنا هذا القوس. حتى في هذا القوس الا كان شي افصول منحني دائما التقاطع ديالو هنايا ولا هنايا مع هذا المستقيم باللون الاحمر غيعطينا لا ديستونس هنايا صغر من 1. اذا مجموعة الحلول باختصار هما جميع الافاصيل المنحنية اللي كاينه على هذا القوس او لا على هذا القوس. ما يمكنناش نختارهم على هذا القوس ولا هذا القوس، حيت دائما تنشوفو غيعطينا تقاطع مع هذا المماس كبر من 1. لأن كيفاش غادي نصيغو مجموعة الحلول في هذه الحالة؟ نختار دائما المجال فين غادي نخدمو ناقص بي و بي. اذا من اصغر قيمة هنا كاينه عندي ناقص بي، وفي نفس البلاصة نيت كاينه بي. اذا من ناقص بي حتى بي ناقص بي على 4 ناقص بي ناقص 3 بي على 4. اذا مجموعة الحلول هي من ناقص بي حتى موان بي موان 3 بي سوغ 4 اتحاد. نعاودو نشوفو هذا قلنا هذا تعطينا دائما الطونجونت ديال الافاصيل المنحنيه اللي كاينه على هذا القوس، تعطينا الطونجونت ديالو كبر من 1. انا ما غاديش ناخذ هاد الافاصيل، ندوزو لموان بي، هنايا موان بي سوغ 2 وهنايا بي سوغ 2، هنايا موان بي سوغ 2 حتى بي على 4. ولكن كما قلنا الطونجونت غير معرف ناقص بي سوغ 2، اذا المجال غيكون مفتوح موان بي سوغ 2 جوسكا بي سوغ 4. اي سي بي سوغ 4 عندي او تساوي، يعني هذا يكون مجال مغلق. اتحاد هاد القوس الثاني غيعطيني الطونجونت ديال هاد الافاصيل اللي هنايا كبر من 1، اذا ما غاديش ناخد هاد الافاصيل
تنفوتهم تندوز لهاد القوس الثاني من بي سور دو حتى المجال اللي عندي اللي هو بي، مع التقاطع ديال المستقيم ام او مع ماس تعطيني ديستونس نيجاتيف موال لا ديستونس يعني نيجاتيف، وبالتالي الطونجونت غيكون نيجاتيف اذا اصغر من واحد. اذا هنايا موان بي عفوا بي سور دو جوسكا بي اي بي داخل حيت عندي المجال بي. اذا مجموعة الحلول فوقاش غيكون الطونجونت صغر من اكس، طونجونت اكس صغر من واحد، يعني الافاصيل هما هادو هما لونسومبل دي سوليسيون. بنفس الطريقة إذا قلنا العكس، إلا كان طونجونت دو إكس كبر من أو يساوي واحد، إذا هادو اللي هضرنا عليهم يعني جوج ديال أقواس، إما هاد القوس ولا هاد القوس. إلا شفنا هنايا فين ما خدينا الأفصول أو إم مستقيم أو إم التقاطع ديالو مع الماس يعطيني لا ديستونس كبر من واحد جميع البلايص فين ما خديت إم، وبالتالي مجموعة الحلول ديال اس كبر من تساوي واحد اس تساوي دائما تنبدا من أصغر قيمة اللي هي ناقص 3 بي سور 4 jusqu'à moins p sur 2 اتحاد مجال ثاني p sur 4 jusqu'à p sur 2. هنايا p داخلة p sur 4 p sur 2، يعني هذه هي لونسومبل دي سوليسيون ديال ليكواسيون طونجونت. اذا بنفس الطريقه تنتعاملوا دائما الحلول مع الدائره المثلثيه. الا فهمنا شكون هو الطونجونت يعني الاسقاط ديال داك المستقيم، التقاطع ديال المستقيم او ام مع المماس، تنشوفوا المسافه واش كبير على داك العدد اللي عطانا ولا صغير عليه، يعني تنحددوا القوس فوقاش تكون كبيره او الاقواس، والاقواس الاخرين فوقاش تكون صغيره، وتنصيغهم على شكل مجالات وتلقى الحلول.